إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه كيف يتلذذ بقراءته. في سورة الرحمن يصف الله سبحانه وتعالى نعمه علينا، فيقول سبحانه وتعالى: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. استوقفتني كلمة كالأعلام هنا، وقلت في نفسي ربما بعضنا لا يدرك معنى الآية. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، يعني له السفن التي تمشي وترسو وتجري في البحر مثل الأعلام. ربما البعض يظن أن الأعلام جمع علم، والعلم هو العلم الرايات التي يعني علم السعودية وعلم مصر وعلم المغرب، الأعلام قطعة القماش التي تعلق على السواري. ليس هذا هو المقصود، وإنما المقصود وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، أي كالجبال الراسية. الأعلام هنا جمع علم، والعلم هو الجبل. تذكرون أن الخنساء عندما مدحت أخاها صخرا، عندما قالت: وإن صخرا لتأتم الهداة به كأنه علم في رأسه نار، يعني كأنه جبل في رأسه نار. فالعلم إذن هو الجبل. وقوله سبحانه وتعالى هنا يصف السفن التي تمشي وتجري على البحر بأنها كالجبال، وذكرها في سورة الشورى قال: ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، يعني كالجبال الراسية. فإذا الأعلام هنا جمع علم، والعلم هو الجبل الضخم. لماذا سمي الجبل علما؟ قالوا لأنه يهتدي به الناس فيعلمون عن طريقه طريقهم فلا يضلون في الطريق، فسمي علما كأنه. ولذلك تقول الخنساء: وإن صخرا لتأتم الهداة به، يعني تقتدي به وتهتدي به كما يهتدي الناس بالجبال، كأنه علم في رأسه نار. فإذا وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، أي كالجبال الراسية، جمع علم، والعلم هو الجبل. وسمي الجبل علما لأن به يعلم الناس الطريق ويهتدون به. نسأل الله أن يهدينا دائما إلى سواء السبيل. في أمان الله.